بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ على بركة الرحمن. خوتنا نبدأ لكم في هذا اسمه تاع ال rideau، تاع les cache-rideaux تاع 30 30000 للزوج. les couleurs كامل دخلوا خوتي، les couleurs كامل كاينين بإذن الله. هم خوتي 30000 فيها زوج، 30000 فيها زوج. ودخل هذا الموديل ثاني، هذا الموديل نفس واسمه. خوتنا بارطاجيو لنا، نعطوكم باذن الرحمن يربحوا معنا ذي خطره ثلاث كوفرتات cadeau، كل وحده ثلاثة تربحوا. اللي partager يجوا ثلاثة ان شاء الله يربحوا. المهم ثلاثة تاع 140، كوفرتا تاع 140. وكوفرتا هذه شابه خوتي، بلاصة ونص 140 mille. les couleurs كامل كاينين disponibles. والبرد ما شاء الله، الثلج الحمد لله يا ربي. المهم 140 الف خوتي، هذه تاع 140 هي كاينه. زيد قلنا هذو 30 mille ام دخلوا مع هذا الموديل صح. دخلنا هذا ال drap فيتنام، هذا drap شباب بزاف في الباطه تاعو 6 pièces. même هذا خوتي، هذا ال housse تاعو فيتنام ثار خوتي، يا ال housse فيتنام بزوج مخايد تاوعو، وال drap بزوج مخايد. les couleurs هبال، les couleurs ما شاء الله. ها les couleurs الله يبارك، ال bleu ال rose كذا عرايس مرحبا بكم. ها ال couleur هذا ثاني تحبوا خوتي. المهم بارطاجيونا ربي يحفظكم خوتي. هذا كاين هذا ال sortie de bain، دوكا ال sortie de bain وقته تاع 270. عندنا هذا الموديل وعندنا هذا تاع 290. sortie de bain عندنا خوتي، عندنا drap رخيص تاع 140 كاين، les housses تاع 60 و40 كاين، الشورى تاع 130 كاينه، 130 ثلاثة شورات صح. اليوم راني وحدي خوتي، دوك بالخف نديرو فيديو ان شاء الله صح. واش عندنا ثاني؟ هذا دخلنا خوتي، هذا لولا تاع 3 متر 170 الف وكاين شباب، و les couleurs قاع دخلوا باذن الله. تاع 370 هذا ما شاء الله خوتي. ها سلعه لوز، سلعه لوز باذن الله وبالمقلوب. ها سلعه ما شاء الله خوتي، سلعه الله يبارك. مرحبا بكم اليوم خوتي. اليوم انا غالقين وجيتونا بالحد ما نخدموش الروبو تاعنا خوتي. تاع 370 ها او كاين. دخلتنا هذه ال couette زوج بلايص، ها هي 270 الف تاع الفيتنام. ال drap فيها الجمخايد ما فيهاش ال drap صح. زيد واش دخلنا ثاني؟ هذه دخلت تاع 150، ماما وراوها البارح. هذه تاع 150 فيرساتشي بيسكلات مريقله. تاع 125 كاين، تاع 130 plaid وحده كاين، تاع 250 اي كاينه couverte الله يبارك اي موجودة صح. تاع 280 كاين، هذه dégradé تاع 280 كاينه، كاينه اللي يجي يصيب باذن الله. هذو وراه لكم البارح صح. زيد هذا دخلنا هذا 3 pièces، هذا في الخشين ومن العريض. les couleurs كامل دوك جبتهم كامل كاينين 270 الف 3 pièces. les couleurs تاعهم normalement هذو هم في الكوامل، ال gris هذاك ال rose كاع كامل كاينين. المخايد خوتي هذو شابين خوتي تاع شتا، هذا تاع وقتهم 30000 حبات، 30000 حبات مع البرد ملاح، مع البرد ملاح باذن الله صح. زيد هذا تاع 140 تاع الشومبرا تاع سبعة، فيها سبعة. هذو دخلوا خوتي ثاني les plaids 330 4 pièces و 300، هذا في الخشين 330 وفي الرقيق 310,000. هذو خوتي ال double face 180 كاين، ام كاينين منهم ثاني. normalement هذا واش عندنا، normalement هذا واش كاين. les housses خوتي، les housses ثاني مليح، هذو تاع 110,000 مليح بزاف. les housses تاع 110,000 مليح بزاف، تاع 1.60 متر و60. متر و60 normalement. هذو هما خاوتي، ربي يحفظكم، partagez لنا. اللي partager يدي معنا ثلاث couvertes، ماشي وحده تدي ثلاثه، كل وحده تدي وحده. يخيروا ثلاثة فائزين، نعطوكم ثلاثة couvertes. خوتي ربي يحفظكم، بارك الله فيكم، partagez لنا، ربي يجازيكم. وال tapis couloir تاع 400 مكاش. ورينا les couvre-lits بالذهبي تاع 870، عندنا تاع 810 بالذهبي تاع 810. دوك نقرا لكم les commentaires. صح، ورا تاع 810، هذا عندنا هذا تاع 810 الف. هذا شباب بالذهبي ثاني، هذا شباب بالذهبي، ها مذهب مريقل باذن الله. احنا نشوفوا ونطلعوا في ال live بلا ما تردوا ديروا التوصيل. لا، التوصيل كاين. روعه، ربي يحفظك. التوصيل عندنا، دوك نديروا الرقم تاعو. tapis كوزينه كاين او داخل، اليوم في الليل يدخل ان شاء الله. ما شاء الله، ربي يحفظك، بارك الله فيك. tapis كوزينه كاين، اليوم في الليل نهبطوه ان شاء الله، تاع 50,000. هنا في المحل مكاش، غدوه ان شاء الله نجيبوه. وين جي الحال؟ الحال تجي بليده ولادي يعيش حي جويجل داخل سوق النور. tapis couloir 4 متر مكاش، نجيبوه ان شاء الله. والشورى تاع 850 كاع خلصت الشورى. الله يرضى عليك، امين ان شاء الله. tapis couloir 4 متر مكاش، tapis couloir الشورى تاع 850 خلصت. تجارة مبارك مبروح، ربي يحفظك، بارك الله فيك. خوتي ربي يحفظكم، بارك الله فيكم، partagez. هذه ثاني خوتي يا ودي، هذه الله يبارك، هذه ثلاثة شورات ب130,000 تاع ال drap وشنو، شابة مليحة هذه، خطة خرجت ما شاء الله. مرحبا بكم. même هذا drap تاع الفيتنام تاع عرايس، هاي مكتوبة ألف مبروك، cadeau ات كذا، ما شاء الله. drap شباب وسومة مليحة ب180، drap تاع الفيتنام. même ال housse تاع الفيتنام خاوتي، كلش فيتنام. عندنا السربيته كبيرة مع الصغيره، هاي سربيتها هذه كبيرة خشينه، هذه خاوتي كبيرة مع الصغيرة تاعها 220 mille. عندنا هذه تاع les pompons 190 الف، كبيرة مع الصغيره. المهم عندنا les modèles خاوتي، ربي يحفظكم، بارك الله فيكم. تبدل المصور ولا راهو مريض؟ والله ما نعرف لا راهو مريض ولا هو. صح، couvre-lit تاع 370 راهم قدامه. دوك نشوفوا تاع 370، ايه تاع 370 كاين. وين راهم البارح؟ خلاص عرفتو هذا وين قبضت. ورينا les cache-couettes، ما عندناش. هذا تاع 370 عندنا في ال couette وعندنا في ال couvre-lit. ها عندنا باذن الله، تجو غدوه ان شاء الله الصباح تصيبوه باذن الرحمن، تصيبوه باذن الرحمن. زين، ايه نزيد نجيبو تاع 850، نجيبو منها باذن الله. كاش solde بالك اليوم في الليل ما نديرو solde ان شاء الله. couvre-lit ديرنا live نتاع البارح نشوفو. تاع البارح داروه البارح في الليل. الله يبارك. نزيدو نجيبو الشورى باذن الله، نزيدو نجيبو الشورى، نزيدو نجيبو الشورى، نزيدو نجيبو باذن الله. جاوبنا على ال partage راهو يحبس، جاوبنا على ال partage راهو يحبس. ما فهمتش كيفاش راهو يحبس. واخا هما دايرين هكا مده ت partager وقال 20 ولا ما باليش ويحبس كاع. هذيك هي. حسين ماهوش هنا اليوم، حسين راهو في الدار. ابراهيم ربي يحفظك، ربي يحفظ خويا، ربي بارك الله فيك. كاين التوصيل كاين باذن الله، كاش تخفيضات كاين. ال couverture هذه تاع deux places تاع 200 الف شابه خوتي، تاع 200 الف شابه. même ال couverture تاع الدراري هذه شابه بزاف، 300 الف ب l'emballage تاعها، شابه شابه باذن الرحمن، هذه شابه بزاف الله يبارك. زيد كل شيء العالمية باذن الله، باذن الله عالمية باذن الله. صح، واش عندنا ثاني؟ ال rideau، ال rideau، ال rideau عندنا، ال rideau، rideau عندنا باذن الله. عندنا هذا ال rideau شباب 200 الف، deux panneaux، هذا شباب بزاف، هذا deux panneaux 200 mille. هذا قضيفه بواسمه 220 الف، deux panneaux. زيد عندنا هذا 100 الف، هذا شباب خوتي تاع 100 شباب. شوفوا خوتي، في هذه، في هذه، في هذه، وفي جوج فوقانيين، 100,000 باطل بلاش، غير اللي ما داش. ال rideau تاع 20 mille المتر، ها تحب في البالكون كذا يا منايا تريقل 20 mille باطل. 20 mille رخيص. هذو هما. زين tapis couloir صورديناه 150 الف بال rond تاعو. ها هذا tapis couloir بال rond ب 150 الف بال rond. زيد الله يبارك. les draps تاع 140 كاين، les draps تاع 140 كاين باذن الله. ها les draps تاع 140، ها هذو كاع les draps تاع 140. ولينا couvre-lit 6 pièces، ولينا couvre-lit تاع 6 pièces عندنا غير في تاع 850. هذو تاع واسمو imperméable 115,000، deux places ولا بلاصة في زوج كاين. تاع 6 pièces عندنا غير هذا تاع 850,000، هذا اللي كاين. ماهمش كاينين، يدخلوا نجيبوهم ان شاء الله. rideau تاع دهان كاين والله ما 3 متر 150. tapis couloir 3 بال rond 150. tapis salon solde ما كاش. خويا رشيد ربي يعاونك، وقول الحسين ما ينسانيش في ال couettes. ما ننساوكش باذن الرحمن، ما ننساوكش باذن الله. ما شاء الله، والله يعاونك وربي يحفظك، بارك الله فيك. couverture تاع 100,000 ما زالت الاخ، تاع 100,000 بالمخايد ما بقاتش بزاف. ورينا drap تاع deux places واش من القماش normal، قماش normal. لا القماش الاول اللي وريتها تاع هذه، هذا تاع الفيتنام تاع 170 او في الكرتون تاعو، وهذا normal 140,000. ها OK. ها سلام رشيد خويا حسين باذن الله. خوتي ربي يحفظكم، بارك الله فيكم. ما تنساوش تبارطاجيو وربي يجازيكم. و normalement هذو هما normalement. هذه الصلايه ثاني شابه خوتي، صلايه شابه بزاف. هذه عندنا تاع 35، وعندنا هذه normalement 50,000، هذه normalement تاع 50. ايه المهم سرابت كاين، سربيته كبيرة صغيرة كاين، كل شيء عندنا باذن الله، كلش كاين. les survêtements تاع رجال عندنا، les survêtements تاع نساء كاين، les panneaux كاين، ريدوات كاين، كوفرتات كاين، كل شيء كاين باذن الله. ال matelas عندنا، ال matelas 70 اللي خلاصت، ال matelas 70 خلاص. الاخرى deux places تاع ال 1 60 تاع 1,050,000 كاينه باذن الله، كاين كل شيء كاين. ربي يحفظكم، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.